تناول زيت الزيتون بهذه الطريقة واستعد شبابك. وضعه في هذا المكان قبل النوم لمدة 7 أيام، وشاهد ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول حتى لو كنت تبلغ من العمر 80 عاما. مفاجأة صحية ستغير حياتك. ولكن قبل أن نبدأ سنوجه هذه الأسئلة للمتابعين: هل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري، وخصوصا مصابين النوع الثاني؟ وهل تعاني من أمراض القلب؟ وماذا عن التهابات الكبد وحصوات الكلى؟ وإذا كنت من الأشخاص المصابين بضعف النظر أو تعاني من مشاكل في المعدة والقولون وأمراض الجهاز التنفسي كالربو والحساسية، أو كنت تعاني من حب الشباب ومشكلة تساقط الشعر؟ وماذا عن التهابات في المفاصل وهشاشة العظام وآلام الأسنان؟ وإذا كنت تعاني من السمنة المفرطة والوزن الزائد فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بمكون واحد وهو زيت الزيتون. فكيف يمكن أن يحدث ذلك؟ ولكن قبل أن نبدأ، إذا كنت مسلما وتحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون ولو لمرة واحدة اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. تناول زيت الزيتون البكري الممتاز مع الماء الساخن قبل النوم ستعالج كل هذه الأمراض. يعتبر زيت الزيتون من أفضل الزيوت الطبيعية المعروفة، وله العديد من الفوائد والخصائص العلاجية في الطب البديل. يوصى باستخدام زيت الزيتون للأمعاء والمعدة وخفض ضغط الدم وللوقاية من السرطان، وخاصة سرطان البروستاتا والمبيض والثدي. كذلك يوصى بتناول زيت الزيتون لمرض الزهايمر، وأيضا لأمراض القلب والأوعية الدموية واضطرابات الجلد التي تؤخذ عن طريق الفم أو موضعيا. فوائد زيت الزيتون: يعاني معظمنا اليوم من أمراض الجهاز الهضمي وخاصة الأمعاء بسبب تنوع الطعام الذي نتناوله. في الماضي كان يوصف زيت الزيتون للمرضى لعلاج أي اضطراب في الجهاز الهضمي، والآن مع تقدم المعلومات والدراسات العلمية توصل خبراء التغذية إلى استنتاجات مهمة حول استهلاك زيت الزيتون عن طريق الفم في الحياة اليومية. وفي هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنقدم لكم معلومات مفصلة عن فوائد زيت الزيتون الصحية لجميع أعضاء الجسم، وخصوصا فوائد زيت الزيتون للرجل والمرأة، وأيضا فوائد زيت الزيتون لمرضى السكري. أولا، علاج سرطان الأمعاء. حسب الدراسات العلمية هناك علاقة وثيقة بين النظام الغذائي وزيادة الأورام القاتلة. تأكسد الخلايا هو أحد الأسباب الرئيسية للسرطان لدى البشر، وكلما زادت حساسية هذه الخلية للأكسجين الذي تتلقاه زادت احتمالية إصابتها بالسرطان. من أهم فوائد زيت الزيتون للأمعاء تقليل مخاطر الإصابة بالسرطان، حيث إن الدهون الأحادية غير المشبعة وفيتامين إي في زيت الزيتون تمنع إصابته بسرطان القولون عن تحيز الجذور الحرة. بالإضافة إلى ذلك يتمتع حمض الأوليك بخاصية الحد من تأثير الجين الورمي أو الجين الذي يحول الخلية المضيفة إلى خلية سرطانية بمعدل مرتفع. لسوء الحظ فإن الدهون الغذائية فعالة في زيادة الإصابة بأورام القولون والمستقيم، على عكس أجزاء أخرى من العالم، فإن هذا المرض شائع جدا بين الغربيين بسبب ارتفاع استهلاك الدهون. أظهرت الأبحاث أن زيت الزيتون يساعد في منع نمو خلايا سرطان القولون. حتى الأشخاص الذين يعانون من مرض القرحة الهضمية والتهاب المعدة يمكنهم التخلص بسهولة من هذه المشاكل عن طريق تناول زيت الزيتون. ثانيا، خصائص مضادة للالتهابات. لا يتم استخدام الحرارة أو العمليات الكيميائية لإنتاج زيت الزيتون البكري الممتاز. يحتوي هذا الزيت عالي الجودة على مركبات متعددة التقنية التي تخلق الخصائص المضادة للالتهابات وتحفظ بخصائصه الأخرى جيدا. التهاب القولون التقرحي هو أمراض الأمعاء الالتهابية التي تسبب تقرحات كثيرة في بطانة المستقيم والأمعاء الخلفية، ويؤدي هذا المرض إلى تكوين آفات في جدار الأمعاء تترافق مع أعراض مثل آلام البطن وفقدان الوزن والإسهال. إذا كنت تتناول أطعمة غنية بحمض الأوليك بنظامك الغذائي فستقل احتمالية إصابتك بالتهاب القولون التقرحي. حمض الأوليك هو حمض دهني أحادي مشبع يوجد في الأطعمة مثل زيت الزيتون وبعض زيوت المارجريت وزيت بذور العنب وزيت الفول السوداني. الدور الفعال في حمض الأوليك لتثبيت المواد الكيميائية المعوية يمنع الناس من الإصابة بالتهاب القولون التقرحي. لعلاج هؤلاء المرضى يوصى بتناول ملعقة كبيرة
كبيرة من زيت الزيتون يوميا للأمعاء للوقاية من التهاب القولون. ثالثا، علاج الإمساك. قد يكون لديك العديد من المشاكل لأسباب متنوعة بما في ذلك المزاج السيء والمعدة الباردة والإمساك وعسر الهضم. لا تقلق بشأن هذه الأمراض الجسدية بعد الآن، لأن تناول ملعقة كبيرة من زيت الزيتون للأمعاء والمعدة مع كوب من الماء الساخن على معدة فارغة ستعالج كل هذه الأمراض. وللحصول على علاج أفضل يكفي تناول زيت الزيتون كل 8 ساعات يوميا. رابعا، علاج انسداد الأمعاء الدقيقة. 85% من انسداد الأمعاء الدقيقة ناتجة عن التصاق أو فتق أو أورام. إذا كان المرضى يعانون من انسداد خفيف في الأمعاء الدقيقة فيمكن وصف العلاج غير الجراحي باستخدام زيت الزيتون أو زيت السمسم. خامسا، علاج حالات التسمم الغذائي والإسهال. لزيت الزيتون دورا ملينا في تخفيف الإمساك والإسهال. يعاني بعض الأشخاص من متلازمة القولون العصبية والتي تظهر في صورة إسهال مزمن، وبهذه الطريقة يمر الطعام الذي يرغب فيه الإنسان عبر الأمعاء في وقت أبكر من المعتاد، ولا يملك الجهاز الهضمي الوقت الكافي لهضمه وامتصاصه. زيت الزيتون له خصائص قابضة للأمعاء والمعدة، وهو فعال للغاية لامتصاص أفضل للطعام وهضمه بسهولة. بالطبع لأن فيه إخفال تأثير زيت الزيتون في علاج التسمم الناتج عن تناول بقايا الطعام. سادسا، فوائد زيت الزيتون للرجل والمرأة. إن من أهم فوائد زيت الزيتون للرجل أنه يعمل على زيادة مستوى التستوستيرون لديهم، حيث قد وجد أن زيت الزيتون من شأنه أن يسبب زيادة مستوى التستوستيرون لدى الرجال الذين يتمتعون بصحة جيدة، إلى جانب زيادة مستوى هرمون الملوتين، وهو الهرمون المنشط للجسم الأصفر الذي يحفز الخلايا الموجودة في الجسم من أجل إنتاج التستوستيرون. ويلعب هرمون التستوستيرون دورا هاما في تنظيم الكثير من وظائف الجسم، فحيث هو المسؤول عن إنتاج خلايا الدم الحمراء، زيادة كثافة العظام، توزيع الدهون في الجسم، زيادة قوة وكتلة العضلات، نمو شعر الوجه والجسم. وبالرغم من أن هرمون التستوستيرون يعد من الهرمونات الذكورية، إلا أن وجوده بنسبة محدودة في جسم الأنثى ضروري لقيامه بعدة مهام، فهو الهرمون الذي يلعب دورا هاما في الحفاظ على الكثافة العظمية وقوة العضلات عند الإناث وعلاج بعض حالات العقم. سابعا، زيت الزيتون لمرضى السكر. يلعب زيت الزيتون دورا مهما لمرضى السكر، حيث أنه ذكر في دراسة أن استهلاك زيت الزيتون لمرضى السكر من النوع الثاني يساعد في التقليل من ارتفاع مستوى السكر في الدم، تحسين مستوى الأنسولين في الدم، تعزيز تحمل الجلوكوز، تحسين حساسية الأنسولين في الدم، تقليل الموت الخلوي للخلايا المسؤولة عن إنتاج الأنسولين، زيادة عدد الخلايا المسؤولة عن تصنيع الأنسولين. كما ذكرت دراسة أخرى أن شعوب البحر الأبيض المتوسط تستهلك زيت الزيتون في وجباتها، مما يقلل ويتحكم في الإصابة بالعديد من الأمراض المزمنة مثل النوع الثاني من سكر الدم بسبب المركبات الغنية كالأحماض الدهنية غير المشبعة التي لها دور في الآتي: منع الإصابة بالالتهابات، منع الضرر التأكسدي، التقليل من مستويات الجلوكوز في الدم، التقليل من امتصاص الكربوهيدرات، زيادة حساسية الأنسولين في الجسم. ولا تنسى أن الاستهلاك المفرط لزيت الزيتون قد يسبب مشاكل للجهاز الهضمي، وقد تصاب بإسهال شديد. من الأفضل شرب زيت الزيتون مع كمية كبيرة من الماء الدافئ لتثبيت السموم، ولا خصائص طاردة. بالإضافة إلى الفوائد التي تحدثنا عنها، يمكن أن نذكر الحد من حرقة المعدة والألم والالتهابات الناتجة عن حركات الأمعاء غير الطبيعية. تذكر هذا: زيت الزيتون يحسن التئام الجروح ووظيفة الأوعية الدموية لدى الأشخاص الذين يعانون من نزيف الجهاز الهضمي. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.